صبح صبح يا عم الحاج، هبدأ معاكم سلسلة جديدة اسمها كلوب العتمة، ودي سلسلة المطاعم اللي محدش يعرفها، المطاعم اللي لسه فاتحة جديد، ولو حلو هنقول اسمها ولو وحش هنقول اسمها برضه، مفيش نقاش يعني. تعالى نفتتح السلسلة دي بمطعم اسمه كوينة، موجود في دوران ال 47 جنب السويدي، بيعمل أكل ياباني وأكل إيطالي وبرجر اللحمة والفراخ. يلا بينا. جبت من عندهم الأكلة اليابانية الشهيرة اللي اسمها دوريه، بتبقى عبارة عن رز أو مكرونة معاها فراخ أو لحمة. جبت من عندهم بيتزا ايطالي نصها رانش ونصها كوارتر فورماجيه. كوارتر فورماجيه ده عباره عن ايه؟ يلا بينا نشوف. تعالى نبتدي معانا بالدوريه. دي منظر الدوريه، جايبها نص فراخ ونص لحمه. يلا نجرب. يلا بينا نبتدي بالفراخ. هو مبدئيا كده بالنسبه لي كميه الفراخ تحترم. معلش يا جماعه نسيت اقول لكم ان الدوريه دي عامله 90 جنيه. مبدئيا كده النص بتاع الفراخ ده اوف الفراخ كميتها كويسه، طعم المكرونه كويس، في صوص حلو يعني كويسه، يعني هي تندرج تحت بند الباستا في الاخر. لا بس هي عجبتني، يعني جامده قوي جامده قوي ككميه وجامده كل حاجه الصراحه. تعالى بنجرب على اللحمه. انا شايف ان الكميه حلوه يا جدعان قوي، وربي وما اعبد تتبيله اللحمه دي. حوار حوار حوار. تعالى بقى نجرب البيتزا الايطالي، نصها رانش ونصها كوارتر فورماجيه. كوارتر فورماجيه ده عباره عن جبنه موتزاريلا وعباره عن جبنه جوده وعباره عن بلو تشيز. سعرها كان عامل 140 جنيه. عارفين احلى حاجه في الحوار ايه؟ انها بيتزا ايطالي فعلا. يعني انت تسمع عن اي محل يقول لك بيتزا ايطالي وتلاقيه عاملها قد كده واللي عاملها قد كده، لا هي فعلا شكل البيتزا الايطالي. تعالى بقى نشوف هو نفس الطعم ولا لا. كده اقدر اقول ان كفر الشيخ فيها بيتزا ايطالي كما يجب ان تكون. هو بالنسبه لنص الرانش طعمه كويس قوي. التعقيب الوحيد ان مفيش فراخ، يعني الفراخ قليله صحيح بس العجينه ايطالي والطعم ايطالي بصراحه حلو. تعالى بقى نجرب النص التاني. طعم الجبن نضيف قوي، مش مستخدمين جبن تحت بير السلم، مستخدمين جبن نضيف قوي. فبصراحه انصحكم تجربوها لو انت بتعشق البيتزا الايطالي وجربتها قبل كده. لا هتعجبك مفيش كلام. يعني كده نقدر نقول ان في تطوير في المحافظه بيحصل. فمن الاخر كده دي من المطاعم اللي تستحق تجربها، تجربه جديده ومختلفه وتغيير جو شويه.